اهلا وسهلا بقناة رورو Games. اليوم راح نلعب ساكورا. اليوم انا ولد مسكين مع او مع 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 بسم الله الرحمن الرحيم، مع مش عارف شو احكي، بسم الله شو ماله. استنى استنى، ايوه مع كلبي الخفي، مع كلبي الخفي. بس نحن مساكين فقراء، ما تحكوا اي شيء عن ال kitchen الفخم هذا، لا شكرا. نقعد هون، يا الله بدي اعمل حالي فقيرة. وين بدي اقعد؟ وين بدي اروح؟ بدي اروح وين مكان فقير؟ او هيني كتير فقيرة، عندي تختين، تختين، ما عنديش مخدات، ما في. okay، ومعي ما عنديش TV، TV هذا خربان. وايش انا ما بعرف. فنحن اليوم بدنا نشتغل، بدنا نشتغل، لازم نشتغل. معي ما عندي مصاري، عندي صفر مصاري، استغفر الله. okay، استغفر الله، شو هاد؟ بقدر؟ لا. okay، شو هاد؟ ما بدي. ايوه هون. اخو الصراحة هو لبس للمدرسة، بس خلاص نحن فقراء، معنا سيارة، معنا. طلعوا اوريكم من سيارتي الجديدة. استنوا، هايها، هاي كتير حلو صح؟ بعرف كتير روعة، محلاها كتير حلوة. يلا هنركبها، يلا هندور على مكان جديد، نحاول شو اسمه نحاول نلاقي شغل جديد. السلام عليكم، بدك شغل جديد؟ لا. okay خلص. How do I look؟ والله شكلك بقرف، لك ساعة بتمشي هون. How do I look؟ وشكلك غبية. هذا مستحيل، مستحيل يضرب فيني صح؟ نروح هون نشوف اذا في شغل جديد. شو السي شو الدراجة البطيئة هاي؟ حرام عليك اسرعي. طب في شي هون؟ ولا اخذ نفس المكان. طب مش مهم. شو اللي صار؟ الله ما انتبهتش. شو هاد؟ كنت بطلع هون ما انتبهت انه هتيجي. okay، oh my gosh، كتير هاي بطيئة، استغفر الله العظيم. شوي اسرعي. yes yes، يلا اسرعي. okay هنروح مكان نحاول نلاقي فيه شغل، مش عارفة وين الاقي شغل. عم بمشي، بسم الله الرحمن الرحيم، من هاي البنت. خليه ليل عشان نقدر نلاقي شغل. okay. الليل قرب. شو الليل قرب؟ قرب خلاص، صار الليل. طب شو في هون فوق؟ شو هاد؟ وين انا؟ خلاص هنستخدم هذا الشي. بقدر اسرق هذا المكان وابيعه. نروح هون. السلام عليكم، ساعديني. كم hello. شو تنطقين؟ hold hands. طب استني، اذا عملت hold hands. لا، goodbye. لا لا لا، bye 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 bye. شو هذا؟ شو هاد؟ اختفت عن الوجود. وينها؟ طيب يلا مش مهم. okay نحن هلا راح نشتغل مش هون، هون. ايوه خلينا نشتغل هون. وين الباب؟ okay هون هنشتغل. يلا تفضلوا ادخلوا. تفضلوا ادخلوا، لي ساعة بستنى. ما في اشي بخوف. تعال هنجيب البنت، هنجيب صديقتنا تيجي عند هذا المكان عشان تعطينا فلوس وتعطف علينا. السلام عليكم. السلام عليكم، كيف حالك؟ السلام عليكم. يلا اعطيني فلوس ولا بقتلك. يلا شكرا. لا شو come with me. Give me some money. لا على فكرة، هذا اذا بدك تعيشي فيه يومين هذا 200 درهم. So لازم تعطينا. لا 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 حبيبتي، مش 108. حاسة انه اعطتنا كمان اكتر من 200 درهم، مش عارفة، بس لا لازم يكون 200 درهم. 200 درهم، 200 درهم، يعني 200 درهم. خايفة انه تعجب فيي، مدري هتحبني والله. قربتي لل 200 درهم، يلا يا حبيبتي، ضلك 6 دراهم، ما عندك 6 دراهم. لا حبيبتي لازم لازم، ما في شيء اسمه 194 درهم، لا في هو. yes شكرا. 57 الي. okay شكرا. يلا come with me اوريكي وين هيكون، شو اسمه، وين هيكون تختك. او بدك VIP. okay لازم 300 درهم. يلا 300 درهم عشان اذا بدك VIP. يلا ترى ما فيش مكان اسمه VIP، مش عارفة وينه، يمكن فوق كتير. يلا لو سمحتي. لا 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 استغفر الله العظيم. يلا 4 دراهم ضايل لك، واللي بخليه 500 اذا ما بتعطيني 4 دراهم. يلا يلا هاتوا لك، شو بتعطيني هاك؟ لا ما حاطف عليكي. لا عملتها بتحبني. لو سمحتي لو سمحتي لو سمحتي. شكرا. او 30 الي. okay thank you. حاخلي شوية تكرهني. okay okay good good good. يلا ايوه come with me. واخيرا حلو ما خليتها تحبني. يلا تعالي بدك تروح على مكان ال VIP. تعالي فوق، تعالي تعالي تعالي، يلا يلا يلا، ايوه ايوه يلا تفضلي. ولا مش انا مش انا مش انا. تفضلي good night sleep time. مش انام معاكي انا. اوه لازم احكي لك goodbye. Goodbye you can sleep. لا لا اقعد هون. اوه بابا عادي بتعزميني والله شكرا، عازم حالي thank you. وشرب حالي، شربت انا شف انا I'm happy to be alive والله. شو مال البنت هاي؟ okay مع السلامة، هجيب لك هدية جديدة بس استني لانك VIP. استني بس شوي، استني بس شوي، استني بس نتفة، بس استني. okay بس استني. هلا اوريكي احلى هدية في العالم. okay لانك VIP so تعالي. ايوه انخمدي لازم تنامي. شكرا. okay so مين بده ياخذ VIP مرة ثانية؟ مين بده؟ يلا تفضلوا تفضلوا يلا. ما حدا بده ليه؟ خلاص شو هاتولكم، هاخد سيارة جديدة. ايوه انا عندي سيارة، مليون سيارة. هلا بوريكم، استنوا بس. اعطيني كل السيارات ولا ما في الك سيارة وما في، راح اضربك. او بتعطيني كل السيارات شكرا مجانا. اوه هذا الكويس. طيب اعطاني كل السيارات مجانا، هعطيك جائزة. يلا okay يلا هنحكي للتاني يعطينا رخصة. السلام عليكم، بدنا رخصة بسرعة بسرعة بأسرع وقت. من هاد يلا. ما بدك تعطيني؟ okay شكرا. ما بدك تعطيني صح؟ احسن احسن. ايوه حط هون. وال ما توقعت. استنوا استنوا استنوا، what ما توقعت انه zero هيك. استنوا استنوا، هحفظ الرقم 946. من متى؟ من متى؟ من متى هيك كان؟ مش عارفة والله. كتير كتير عجيب، بس ولكن مش همني كتير. so thank you على السيارة. هناخد اغلى سيارة هي هاي، اشتريناها. yep اشتريناها. شايفين guys انا كتير غني صرت كتير. هلا هنروح نلون شكلها. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم. هاي جديدة والله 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 حرام، جديدة. خلص ناخد هاي لاني معي مليون سيارات ومش كتير همني. ياه، حاسة هذا اللي كان بتطلع فينا، اللي عامل هذا السيارة، اللي بيعمل بيصلح سيارات، حسدنا. so لانك حسدتني وسيارتي الغالية اعطيك جائزة مالية. تفضل. يلا يلا، اسفين سامحينا بالغلط تناكي. يا الله من عينك، شو مالكم على سيارتي؟ حرام عليكم، انا مسكين ربحتها. استغفر الله، مش عارفة اسوق. شو مالكم على سيارة؟ استغفر الله العظيم، مين اللي بيحسدها؟ my goodness، هتنحرق. شو هاد؟ okay so يلا revenge. okay السلام عليكم، انا شحاد، ممكن فلوس؟ لا okay شكرا، احسن موت موت. يلا هسرق اشي من ثلاجتك، يعني هموت. الله هذا كمان شحاد. طيب ونشوفكم في الفيديو الجاي، bye.